صباح الهدوء والجوهر، كتاب كن خارقاً للكاتب والدكتور جو ديسبنزا، ليس مجرد كتاب للقراءة، بل هو دعوة لكسر كل القيود التي وضعتها لنفسك ولبيولوجيا جسمك. هل فكرت يوماً أن أعظم عائق أمام مستقبلك هو أنت؟ أو بالأحرى، هو الطريقة التي تود بها دماغك وجهازك العصبي على تكرار الماضي؟ في هذه الحلقة الخاصة على قناة جوهر الكتب الصوتية، سنغوص في رحلة استثنائية من 6 فصول حاسمة. سنكتشف كيف يدمج ديسبنزا بين أحدث أبحاث علم الأعصاب وفيزياء الكم، وبين الممارسات الروحية العميقة، ليعطيك المفتاح لتصبح خارقاً. سنفهم كيف نتحرر من مشاعر الماضي، وكيف نضبط تردداتنا لجذب واقع جديد تماماً. إذا كنت مستعداً لتجاوز المألوف والبدء في هندسة مستقبلك من الداخل إلى الخارج، فاستعد، لأن ما ستسمعه اليوم قد يغير نظرتك للحياة للأبد. الفصل الأول: عالم الاحتمالات اللانهائية. في هذا الفصل الاستهلالي يضعنا الدكتور جو ديسبنزا أمام الحقيقة الأكثر إثارة للذهول. أنت لست مجرد جسد مادي يعيش في عالم مادي. نحن نعيش في سجن غير مرئي. قضبانه ليست من حديد، بل هي من مشاعرنا المتكررة التي نعيشها كل يوم. فكر في روتينك المعتاد. تستيقظ، تفكر في مشاكلك، تشعر بنفس القلق، تذهب لنفس العمل وتقابل نفس الأشخاص. في هذه الحالة يخبرنا ديسبنزا أن جسدك يعيش فعلياً في الماضي، لأن مشاعرك هي مجرد سجل للأحداث السابقة. وإذا كنت تعيش في الماضي، فمن المستحيل كيميائياً وبيولوجياً أن تخلق مستقبلاً جديداً. يأخذنا الكاتب إلى مفهوم اللحظة الحاضرة النقية. أغلب الناس ينتظرون وقوع مأساة أو مرض لكي يغيروا حياتهم، لكن الخارق هو من يقرر التغيير في قمة شعوره بالألم، أو حتى في قمة الفرح، من خلال تعلم كيفية فصل الوعي عن الجسد وعن البيئة المحيطة وعن الزمن. يشرح الدكتور جو أننا عندما نغمض أعيننا ونقلل من المدخلات الحسية، يبدأ الدماغ في الانتقال من موجات بيتا الخاصة بالتفكير والتحليل والتوتر إلى موجات ألفا وثيتا الأكثر عمقاً. هنا الفصل الأول: عالم الاحتمالات اللانهائية. في هذا الفصل الاستهلالي يضعنا الدكتور جو ديسبنزا أمام الحقيقة الأكثر إثارة للذهول. أنت لست مجرد جسد مادي يعيش في عالم مادي. نحن نعيش في سجن غير مرئي. قضبانه ليست من حديد، بل هي من مشاعرنا المتكررة التي نعيشها كل يوم. فكر في روتينك المعتاد. تستيقظ، تفكر في مشاكلك، تشعر بنفس القلق، تذهب لنفس العمل وتقابل نفس الأشخاص. في هذه الحالة يخبرنا ديسبنزا أن جسدك يعيش فعلياً في الماضي، لأن مشاعرك هي مجرد سجل للأحداث السابقة. وإذا كنت تعيش في الماضي، فمن المستحيل كيميائياً وبيولوجياً أن تخلق مستقبلاً جديداً. يأخذنا الكاتب إلى مفهوم اللحظة الحاضرة النقية. أغلب الناس ينتظرون وقوع مأساة أو مرض لكي يغيروا حياتهم، لكن الخارق هو من يقرر التغيير في قمة شعوره بالألم، أو حتى في قمة الفرح، من خلال تعلم كيفية فصل الوعي عن الجسد وعن البيئة المحيطة وعن الزمن. يشرح الدكتور جو أننا عندما نغمض أعيننا ونقلل من المدخلات الحسية، يبدأ الدماغ في الانتقال من موجات بيتا الخاصة بالتفكير والتحليل والتوتر إلى موجات ألفا وثيتا الأكثر عمقاً. هنا تبدأ في الدخول إلى ما يسميه الفراغ، وهو ليس عدماً، بل هو حقل من المعلومات والطاقة اللانهائية، حيث لا يوجد فيه أنا ولا جسد ولا زمن. لكي تصبح خارقاً، عليك أن تتعلم كيف تكون لا أحد، لا شيء، في لا مكان وفي لا زمان. عندما تصل إلى هذه النقطة،
يسقط جدار الحماية بين عقلك الواعي وعقلك الباطن، وتصبح قادراً على إعادة كتابة شفرتك البيولوجية. ديسبنزا يطلب منك عملياً أن تبدأ في التركيز على المساحة التي تشغلها الأشياء، وعلى الفراغ من حولك بدلاً من الأشياء المادية نفسها. هذا التدريب البسيط هو أول خطوة لكسر سيطرة الحواس المادية وفتح الباب أمام الوعي الكوني. إنه يخبرنا بوضوح: إذا كنت تريد شفاء غير مفسر علميا، أو وفرة مالية مفاجئة، أو تحولا جذريا، فلا يمكنك البحث عنها وأنت القديم. يجب أن تترك هويتك القديمة عند الباب وتدخل إلى حقل الاحتمالات كمجرد وعي نقي. ولكن يبقى السؤال الأهم الذي يطرح نفسه بقوة: إذا استطعنا الوصول إلى هذا الفراغ للحظات، فكيف يمكننا تثبيت هذا الواقع الجديد في حياتنا اليومية؟ وكيف نمنع أجسادنا من العودة التلقائية لمشاعر الخوف والغضب القديمة بمجرد أن نفتح أعيننا ونعود للواقع؟ في الفصل القادم سننتقل من عالم الوعي إلى محرك الطاقة الأعظم في جسدك، القلب. سنكتشف السر الذي يجعل القلب أقوى مغناطيس بيولوجي، وكيف يمكنك خلق انسجام قلبي يرسل إشارات واضحة إلى الكون ليجذب لك ما تريد قبل أن تطلبه حتى. انتظرني في الفصل الثاني، لأن ما ستعرفه عن قوة قلبك سيجعلك تدرك أنك تمتلك تكنولوجيا متطورة جدا داخل صدرك لم يعلمك أحد من قبل كيف تشغلها. الفصل الثاني: ذكاء القلب وسر الجذب المغناطيسي. في هذا الفصل ينتقل بنا الدكتور جو ديسبنزا من آفاق العقل وفراغ الاحتمالات إلى المحرك الحقيقي للتحول في جسدك، إنه القلب. يخبرنا الكاتب أن معظمنا يعيش في حالة بقاء دائمة، حيث تستهلك مشاعر التوتر والغضب والخوف طاقتنا، وتجعلنا نركز فقط على العالم الخارجي. لكن لكي نصبح خارقين، يجب أن نتعلم كيف ننتقل من حالة البقاء إلى حالة الخلق. السر يكمن فيما يسميه ديسبنزا انسجام القلب، heart coherence. علمياً، القلب ليس مجرد مضخة للدم، بل هو يمتلك جهازه العصبي الخاص المكون من آلاف الخلايا العصبية التي تفكر وتشعر وتتذكر. عندما نشعر بمشاعر سامية مثل الامتنان، التقدير والحب، يبدأ القلب في إرسال نبضات منتظمة ومنسجمة إلى الدماغ، مما يجعله يشعر بالأمان ويبدأ في فتح مراكز الإبداع والشفاء. يشرح ديسبنزا أن القلب هو المغناطيس الذي يجذب الأحداث إلينا، بينما العقل هو الموجة التي ترسل الهدف. فإذا كنت تطلب الوفرة بعقلك، لكن قلبك يشعر بالاحتياج أو الخوف، فأنت ترسل رسائل متناقضة للكون ولن تحصل على شيء. التحول الحقيقي يبدأ عندما تتعلم كيف تولد مشاعر الامتنان لشيء لم يحدث بعد في واقعك المادي، وكأنك تخبر جسدك وبيولوجيتك أن المعجزة قد حدثت بالفعل. هذا الانسجام بين فكر واضح في العقل وشعور مرتفع في القلب هو ما يخلق التوقيع الكهرومغناطيسي الجديد الذي يغير واقعك. يطلب منا ديسبنزا في هذا الجزء أن نتوقف عن كوننا ضحايا لظروفنا، ونبدأ في تدريب قلوبنا على الشعور بالبهجة دون سبب خارجي، لأن هذا الشعور هو الذي سيجذب الأسباب لاحقاً. ولكن كيف يمكن لهذه المشاعر القلبية أن تؤثر على بيولوجيا أجسامنا بشكل أعمق؟ وكيف يمكن للقلب المنسجم أن يغير الكيمياء التي تسري في عروقنا ويحمينا من الأمراض؟ في الفصل القادم سنغوص في أعماق أجسادنا لنكتشف إكسير الحياة الداخلي. سنعرف كيف يمكننا من خلال الوعي والقلب أن نتحكم في الغدد الصماء ونطلق هرمونات الشفاء والنمو، وكيف نحول أجسادنا إلى مختبرات كيميائية
تصنع السعادة والصحة من الداخل. استعد للفصل الثالث لأننا سنكتشف فيه كيف تصبح أنت الطبيب والكيميائي الخاص بحياتك. الفصل الثالث: إكسير الحياة، كيمياء التحول الداخلي. في هذا الفصل يأخذنا الدكتور جو ديسبينزا إلى داخل المختبر الكيميائي الأكثر تطوراً في الكون، جسدك. يوضح لنا الكاتب أننا عندما نعيش في حالة ضغط مستمر فإننا نغمر خلايانا بهرمونات التوتر مثل الكورتيزول والأدرينالين، وهي مواد كيميائية مصممة لحالات الطوارئ فقط، لكن استمرارها لفترات طويلة يسمم الجسد ويغلق أبواب التطور الجيني. لكي نصبح خارقين يجب أن نتعلم كيف نغير هذه الكيمياء بأنفسنا. يطرح ديسبينزا مفهوماً ثورياً، وهو أن مشاعرنا السامية التي تعلمناها في الفصل السابق ليست مجرد أحاسيس عابرة، بل هي أوامر كيميائية مباشرة للغدد في أجسامنا لتبدأ في إفراز إكسير الحياة. يشرح ديسبينزا كيف يمكننا تفعيل الغدة الصنوبرية والغدة النخامية لتحويل الطاقة من مراكز البقاء السفلى إلى مراكز الإبداع العليا. عندما نصل إلى حالة الانسجام بين العقل والقلب، يبدأ الجسد في إنتاج هرمونات مثل الأكسيتوسين والدوبامين، بل ويصل الأمر إلى إطلاق مواد كيميائية طبيعية تشبه في تركيبها المواد التي تسبب الرؤى العميقة والسكينة المطلقة. هذا التحول الكيميائي هو الذي يسمح للجينات بالتعبير عن نفسها بشكل مختلف، وهو ما يسمى علم التخلق، حيث يمكنك فعلياً إغلاق جينات المرض وتفعيل جينات الصحة والقوة فقط من خلال الحالة الكيميائية التي تضع فيها جسدك كل يوم. يخبرنا ديسبينزا أن الجسد لا يعرف الفرق بين تجربة حقيقية وتجربة تختلقها بمشاعرك ووعيك، فإذا جعلت جسدك يشعر بالصحة والقوة فسيبدأ في تنفيذ تلك الأوامر على المستوى الخلوي فوراً. ولكن إذا كانت هذه القوة الكيميائية موجودة بداخلنا، فلماذا لا نستطيع استخدامها دائماً؟ وما الذي يمنع هذه الطاقة من التدفق بحرية في أجسادنا؟ في الفصل القادم سنكتشف خريطة الطاقة في جسدك. سنعرف ماهية مراكز الطاقة السبعة، وكيف يمكن لانسداد واحد منها أن يعطل حياتك بالكامل. والأهم من ذلك، سنتعلم التقنية الفعلية التي يستخدمها الدكتور جو ديسبينزا لرفع الطاقة من أسفل العمود الفقري إلى الدماغ، وهي اللحظة التي يشعر فيها الإنسان حقاً بأنه أصبح كائناً خارقاً. استعد للفصل الرابع، لأننا سننتقل فيه من الكيمياء إلى الفيزياء، ومن المادة إلى الطاقة الصرفة. الفصل الرابع: مراكز الطاقة السبعة، رفع التردد إلى الدماغ. في هذا الفصل ننتقل مع الدكتور جو ديسبينزا من الكيمياء الحيوية إلى الفيزياء الحيوية، لنكتشف أن جسدنا ليس مجرد لحم ودم، بل هو نظام طاقي معقد يتكون من 7 مراكز حيوية، أو ما يعرف في التقاليد القديمة بالشاكرات. لكن ديسبينزا يشرحها لنا بمنظور علمي بحت، فكل مركز من هذه المراكز هو في الحقيقة مركز عصبي مستقل، يمتلك غدته الصماء الخاصة وكيمياءه الخاصة، بل ونظامه العقلي المصغر. يوضح لنا الكاتب أن أغلب البشر يعيشون وطاقتهم محبوسة في المراكز الثلاثة الأولى: مركز البقاء، ومركز التكاثر، ومركز القوة والسيطرة. عندما نعيش في توتر دائم يتم استهلاك كل طاقتنا الحيوية في هذه المراكز السفلى، مما يجعلنا نشعر بالاستنزاف وكأننا في حالة صراع دائم مع الحياة. يخبرنا ديسبينزا أن الخارق هو من يتعلم كيف يحرر هذه الطاقة المحبوسة ويرفعها إلى الأعلى نحو القلب والدماغ. يصف لنا الكاتب تقنية تنفس ثورية تعتمد على ضغط عضلات الجسم السفلية لدفع السائل النخاعي نحو الدماغ. تخيل أنك تقوم بضخ الطاقة من أسفل عمودك الفقري إلى الأعلى، وعندما تصل هذه الطاقة إلى الغدة الصنوبرية في الدماغ يحدث ما يشبه الانفجار الكهربائي.
أو التنشيط الكامل للجهاز العصبي. في هذه اللحظة يتوقف الدماغ عن التفكير في المشاكل اليومية ويدخل في حالة من الوعي الفائق، حيث تشعر باتصال عميق مع كل شيء حولك. هذه ليست مجرد حالة نفسية، بل هي تغيير في التردد الكهرومغناطيسي لجسدك، حيث يتحول جسدك من كونه كتلة مادية ثقيلة إلى طاقة خفيفة ومنسجمة. يشرح ديسبينزا أن كل مركز طاقي يرسل إشارات إلى الحقل الكمي المحيط بنا، فإذا كان مركز القلب مفتوحاً فأنت ترسل ترددات الحب والوفرة، وإذا كان مركز الحلق مفتوحاً فأنت تعبر عن حقيقتك بقوة. الهدف من هذا الفصل هو تعليمك كيف تعيد توازن هذه المراكز السبعة لتعمل كفريق واحد متناغم. عندما تصعد الطاقة إلى مراكزك العليا، يبدأ دماغك في العمل بترددات جاما الفائقة، وهي الحالة التي تحدث فيها المعجزات اللحظية والرؤى الإبداعية التي تغير مجرى التاريخ. أنت هنا لا تقوم فقط بتهدئة أعصابك، بل تقوم بعملية إعادة ضبط كاملة لنظامك الطاقي، لتصبح مستقبلاً للمعلومات من الحقل الموحد الذي لا يراه الآخرون. ولكن عندما نصل إلى هذه الحالة من الطاقة العالية، كيف نضمن أنها لن تتبدد بمجرد العودة لضجيج العالم الخارجي؟ وكيف يمكننا استخدام هذه الطاقة لرؤية المستقبل الذي نريده بوضوح تام؟ في الفصل القادم سنكتشف العين الثالثة أو الغدة الصنوبرية بشكل أعمق. سنعرف كيف تتحول هذه الغدة الصغيرة إلى جهاز استقبال كوني يتردد مع أبعاد أخرى، وكيف يمكنك أن ترى وتختبر واقعك الجديد قبل أن يلمسه جسدك. استعد للفصل الخامس، لأننا سنكشف فيه الستار عن الحاسة التي تجعلك ترى ما وراء المادة. الفصل الخامس: الغدة الصنوبرية، الهوائي الكوني والبوابة نحو الأبعاد الأخرى. نصل الآن إلى واحد من أكثر الفصول إثارة في رحلة الدكتور جو ديسبينزا، حيث ننتقل من فيزياء الجسد إلى ميتافيزيقا الوعي. في هذا الفصل يركز ديسبينزا كل اهتمامه على تلك الغدة الصغيرة القابعة في مركز دماغك، والتي لا يتجاوز حجمها حبة الأرز، الغدة الصنوبرية. يطلق عليها الكاتب اسم المحول البلوري، لأنها تمتلك القدرة على تحويل الترددات الطاقية القادمة من الحقل الكمي إلى صور ومعان ومشاعر نختبرها في وعينا. يوضح لنا ديسبينزا أن هذه الغدة ليست مجرد جزء من الجهاز الهرموني المسؤول عن تنظيم النوم عبر الميلاتونين، بل هي هوائي كوني حقيقي. عندما يتم تفعيله يفتح لنا باباً لرؤية أبعاد لا تدركها الحواس الخمس التقليدية. يشرح ديسبينزا الجانب العلمي المذهل هنا، حيث تحتوي الغدة الصنوبرية على كريستالات صغيرة جداً تسمى الكريستالات كهروضغطية بيزو إلكتريك كريستالز. عندما قمنا في الفصل السابق برفع الطاقة عبر التنفس والضغط على السائل النخاعي، فإننا نحدث ضغطاً ميكانيكياً على هذه الكريستالات داخل الدماغ. هذا الضغط يحول الطاقة الميكانيكية إلى إشارات كهربائية، مما يجعل الغدة الصنوبرية تعمل كراديو يضبط تردده على محطات معلوماتية خارج نطاق الزمان والمكان المألوف. في هذه اللحظة يتوقف الميلاتونين عن كونه مجرد هرمون للنوم، ويتحول كيميائياً إلى مركبات فائقة القوة تعمل كناقلات عصبية للرؤى، مما يسمح لك باختبار تجارب روحية وعقلية تتجاوز في واقعيتها العالم المادي الذي نعيش فيه. يخبرنا ديسبينزا أن المشكلة في عالمنا الحديث هي تكلس هذه الغدة بسبب نمط الحياة والنظام الغذائي والتوتر المستمر، مما يجعلها خاملة. لكي تصبح خارقاً، عليك إعادة تنشيط هذا المحول. عندما تفعل ذلك فأنت لا تتخيل مستقبلك فحسب، بل أنت تستقبله كواقع حي. يصف لنا الكاتب كيف أن الدماغ في هذه الحالة ينتج موجات جاما فائقة القوة، وهي الحالة التي يشعر فيها الإنسان بالوجد أو الاتصال المطلق.
أنت هنا لم تعد تحاول جذب هدف مادي بسيط، بل أصبحت تعيش في حالة من الوعي الكوني، حيث تدرك أنك والمستقبل الذي تريده شيء واحد. هذا الفصل هو الجسر الذي يعبر بنا من كوننا بشرا محدودين ببيولوجيتنا إلى كائنات طاقية قادرة على اختراق حجب المادة. ولكن بعد أن نختبر هذه الرؤى العالية ونفتح بوابات الوعي، كيف نطبق هذا السحر العلمي في حياتنا اليومية؟ كيف ننتقل من لحظات التأمل العميقة إلى تغيير واقعنا المادي الملموس من صحة وأموال وعلاقات؟ في الفصل السادس والأخير سنجمع كل القطع معا. سنكتشف كيف نسير في هذا العالم ككائنات خارقة تمشي على الأرض وعيونها مرساة في الحقل الموحد. استعد، لأننا سنضع اللمسات الأخيرة على مشروع تحولك الكبير. الفصل السادس: الحقل الموحد. كيف تعيش كخالق للواقع؟ نصل الآن إلى ذروة الرحلة، الفصل الذي يجمع كل ما تعلمناه في بوتقة واحدة ليجيب على السؤال الجوهري: كيف أحول هذه العلوم إلى حياة معاشة؟ في هذا الفصل الختامي ينقلنا الدكتور جو ديسبينزا من مرحلة التعلم إلى مرحلة التجسيد. يخبرنا أننا لا نعيش في عالم من الأشياء المنفصلة، بل نحن غارقون في محيط لا نهائي من الطاقة والمعلومات يسمى الحقل الموحد. هذا الحقل ليس مكاناً تذهب إليه، بل هو نسيج الواقع الذي يربط بين فكرك وبين المادة. لكي تصبح خارقاً، عليك أن تفهم أن هذا الحقل لا يستجيب لما تتمناه أو لما تطلبه بلسانك، بل هو يستجيب حصراً لما أنت عليه طاقياً في هذه اللحظة. يشرح ديسبينزا أن أغلب البشر يقضون حياتهم في محاولة تغيير واقعهم باستخدام المادة. يحاولون تغيير الفقر بالعمل الشاق المتواصل، أو تغيير المرض بالأدوية فقط، أو تغيير الوحدة بالبحث المستميت عن الآخرين. يصف الكاتب هذا الأسلوب بأنه المادة تحاول تغيير المادة، وهو أسلوب بطيء مرهق وغالباً ما يفشل، لأنك تعمل ضد قوانين الفيزياء الكمية. أما الخارق فهو يعمل من الحقل صعوداً نحو المادة. إنه يغير تردده الطاقي أولاً، وعندما يتوافق ترددك مع احتمال موجود في الحقل الموحد مثل الصحة الكاملة أو الوفرة، فإن المادة تبدأ في إعادة تشكيل نفسها حولك تلقائياً. أنت هنا لا تطارد مستقبلك، بل تجذبه إليك كالمغناطيس. لكن كيف نفعل ذلك عملياً في ضجيج الحياة اليومية؟ هنا يطرح ديسبينزا مفهوم السيادة على الذات. يخبرنا أن الاختبار الحقيقي ليس في الغرفة المظلمة أثناء التأمل، بل هو في اللحظة التي تفتح فيها عينيك وتواجه تحديات يومك. إذا عدت للتذمر من الزحام أو الغضب من زميل العمل أو القلق بشأن الفواتير، فأنت قد عدت فوراً إلى نفسك القديمة، وبالتالي عدت لترسل نفس الترددات القديمة للحقل الموحد، والنتيجة ستكون دائماً المزيد من نفس الواقع. لكي تكسر هذه الحلقة، عليك أن تتدرب على أن تكون مراقباً مستيقظاً. بمجرد أن تشعر ببداية شعور سلبي، عليك أن تتوقف وتقول لنفسك: هذا الشعور هو سجني القديم، وأنا أختار الآن تردداً جديداً. يأخذنا ديسبينزا أعمق في هذا الفصل ليشرح ظاهرة الارتباط الكمي. يوضح أنه عندما تصل إلى حالة الانسجام الكامل بين عقلك وقلبك، فإنك تبدأ في إرسال إشارات واضحة وقوية إلى الحقل الموحد. هذه الإشارات تعمل كمنبه للكون. تبدأ المصادفات العجيبة في الظهور. شخص يتصل بك في اللحظة التي فكرت فيها بمشروع، فرصة عمل تظهر من مكان غير متوقع، أو شفاء مفاجئ يحير الأطباء. هذه ليست معجزات بالمعنى الخارق للطبيعة، بل هي فيزياء طبيعية
تحدث عندما يتوقف المرء عن كونه ضحية للظروف ويبدأ في كونه خالقاً للتردد. يؤكد الدكتور جو في هذا الجزء على أهمية العيش في المستقبل الآن. الجسد كما ذكرنا سابقا لا يفرق بين تجربة حقيقية وتجربة تختلقها بمشاعرك السامية، فإذا استطعت أن تشعر بالامتنان العميق والبهجة الحقيقية لنجاحك قبل أن تراه بعينيك، فإن جهازك العصبي سيبدأ في إطلاق المواد الكيميائية المرتبطة بالنجاح، وسيبدأ الحقل الموحد في تنظيم الأحداث لتتطابق مع حالتك الداخلية. أنت هنا تزرع بذور واقعك الجديد في تربة الحقل الموحد، وعليك أن تسقيها كل يوم بالتركيز والمشاعر المرتفعة. وفي الختام يوجه ديسبنزا دعوة حارة لكل واحد منا: لا تكتفي بأن تكون مستهلكا للمعلومات. إن قوة هذا الكتاب لا تكمن في قراءته، بل في أن تصبحه. التحول إلى كائن خارق يعني أنك تخلصت من هويتك المحدودة ومن اسمك وماضيك ومشاكلك، ودخلت في كل صباح إلى ذلك الفراغ لتخرج منه إنسانا جديدا. يذكرنا أننا جميعا نمتلك هذه التكنولوجيا الحيوية، وأن الفرق الوحيد بين الشخص العادي والشخص الخارق هو الإرادة لتجاوز الذات وتكرار المحاولة كل يوم. أنت الآن في نهاية هذا الكتاب تقف على حافة واقع جديد تماما. لقد فهمت العلم وامتلكت الأدوات، واكتشفت أن القوة التي تحرك المجرات هي نفسها القوة التي تنبض في قلبك وتنتظر إشارتك. اخرج من هذا الفيديو ليس كمن استمع لملخص كتاب، بل كمن قرر أخيرا أن يمسك بزمام قدره. تذكر دائما: أفضل طريقة للتنبؤ بمستقبلك هي أن تخلقه بنفسك، ومن داخل الحقل الموحد كل شيء ممكن. حقا كل شيء ممكن.